ناس كتير تيجي تقولك إيه يا عم اقبل بقى، الرضا بالمقسوم عبادة. فاكرين الكلام اللي كنا دايما نسمعه؟ يقولك أنا قابل، والله العظيم ده أنا راضي. أهو ده بقى ما اسموش القبول، اسمه إيه؟ اليأس المقنع. يعني إيه اليأس المقنع؟ يعني لابس ماسك كده خفيف لطيف كيوت قوي، يقولك إيه؟ ما انت قابل أهو، خلاص الحمد لله، هنعمل إيه؟ ويكمل على نفس حاله الوحش. والسر كله في كلمة الوحش. تعالوا أشرح لكم الفرق بين اليأس المقنع اللي بنسميه الرضا بالمقسوم، والقبول الحقيقي اللي ربنا طلبه مننا. اليأس المقنع معناه إن أنا عارف إن عندي مشكلة، فأنا عندي شعور مثلاً الغضب، أنا عارفة إن أنا غضبانة دلوقتي، إنما أجي أقول خلاص أنا قابلة إن أنا غضبانة دلوقتي، أنا قابلة وأكمل في الغضب بتاعي. ده اسمه يأس حضرتك، ما اسموش قبول أبداً. تعالوا بقى للقبول، معناه إني أنا عارفة إن أنا غضبانة وقبلت الشعور، أنا خلاص عارفة، إنما أنا بغيره، والتغيير هو السر، لأن الاختيار والتغيير هو الحياة. فاللي يجي يضحك عليكم ويقول لكم يا عم ارضى بقى، الرضا بالمقسوم عبادة، قولوله ربنا قال العبادة إن يعرف قيمة الحياة اللي أنا عايشها، فبالتالي هقبل وهغير يا رب. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.